السلام عليكم البنات، كي داير؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ تنتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اول حاجة نبداو بها الصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. البنات هنايا حتى بديت نخيط واحد الباندا في واحد الكيمينو وعاد فكرت باش نصور معكم. هنايا البنات تنشد الباندا تنخيطها بوحدها هي الاولى ترصيها، وغاني شديت مع العنق هو الاول، الكفا هو الاول شديته هنايا، وغادي نمشي هاد الجنب هكا، تنحط الباندا لتحت وتنحط عليها الثوب عليها الكسده هكا ونمشي. تنخلي البلاصة ديال السرج ما تمشيش على الحرف، غتخلي فين يدوز السرج، تمشي بواحد تقريبا سنتيم وشي شوية، عين في ميزانك على حساب السرج. هكا كندير انايا الباندا طويلة باش ما تكونش زعما تخصني ولا شي حاجة، ما تخصنيش، اللهم نديرها طويلة. كنمشي هكا البنات، سمحوا لي الا بيتوني نفصلوا معاكم، نفصلوا معاكم، نسيت انا حتى بديت خدامه. كنشوف انا كنت نحل ديك الباندا تما، كنت نتفكر شي حاجة تنحلها لك كنوريها لكم. كنكمل عندي هنا الزيت، المهم غادي نقطعو هنا هذا، ندوز ثاني هنا. دوكا هنايا تكون الباندا هي الفوقانيه، شتي تجي ثاني هنايا في العنق هكا الكفا، تنحط ثاني هنايا ونمشي تما هذا، كنخلي داك السنتيم تاع هاد ديال الخيط. البنات هذا مترو ونص تاع الثوب اللي فصلت فيها هاد السيدة، فصلت فيها هاد الكيمونو. هنا الدورة نحاولو ندورو بشوية حتى نديرو زيد ندير هاديك البيطويله في التحت باش هذا البنات السوس دي يكون بارد في السخونيه وفي البرد يكون سخون، تكون خير بزاف. هادي ديال 800 ريال المترو هاد السوس دي. باش ما يجيش لينا جهة كبيرة وجهه صغيرة. هادشي اللي فات غادي نقطعو. هو العنق تتكون الخياطة في العنق الزده ديال الباندا نديرها البنات. ها هو. حتى نلبسوا المانطو ونصوروا معكم ان شاء الله، نكملوا ونصوروا معكم. هنا البنات غادي ندير معكم ال surjet، قلت لكم هذيك الباندا اللي شتيها تشدوها دوكا خيطتها مع الثوب، غادي نجي ندوز ليها ال surjet ديالها. بسم الله، شوية عليكم البنات، هذا راه لعب شوية باش ندوز. شدي ليا راسي هكا، صافي نمشي البنات هكا تنكملوا ونرجع معكم ان شاء الله. هنا البنات تندوز عبر الصباط لهذيك الباندا هذه شتيها، عبر الصباط تنعبرو به، تتكون حاشية على القد شتي كي تجي. راه تنصور بيد ويد خدامه بها، عسل ليا. اول بنات كي جا هو كيمينو الكميمات هكا، بغاتهم هكا ديال السوس ديال البنات، والفتيحات في الجناب 90 سنتيم في الطول، ما بغاتوش يكون طويل. فتيحات ها الباندا ديالو كيفاش خدومه. يعطيني مزيان، مازال البنات ما مصلوحش، مازال نديه مصلوح. وتتمنى الفكرة تعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.